السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة بطاسك. معاكم أحمد سليم كتب. واليوم وزي ما احنا متعودين كل يوم بنزل شرح جديد على القناة، والشرح بتاع النهاردة هنشرح فيه ازاي نحمل أقوى حزمة مؤثرات صوتية ممكن تضيفها للمونتاج لو انت بتصمم فيديوهات او تستخدمها في اي فيديو انت عاوز تستخدمها فيه. المؤثرات الصوتية ديت مدفوعة، بس اليوم جبتها لكم مجانا. هتقدر تحملها من رابط مباشر هسيبهولك اسفل الفيديو من الموقع الرسمي او من اي موقع انا ممكن ارفعهم عليه من موقع مباشر، مش موقع اختصار روابط. وقبل ما نبدأ بالفيديو يا ريت تنزل تشترك في القناة لو انت لسه ما اشتركتش عشان تتابع كل حلقاتنا الجديدة وتستفاد بيها، واعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل الناس وكل الناس تستفاد. وعشان ما اطولش عليكم بالفيديو يلا بينا نبدأ بالشرح. اول حاجه هناخد الرابط دوت نسخ. طبعا الرابط دوت هسيبهولكم اسفل الفيديو او اي رابط تاني هرفع عليه حزمه المؤثرات الصوتيه ديت. موقع هيكون مباشر يعني. بعد ما ناخد الرابط نسخ نيجي نفتح المتصفح كده ونيجي نحط الرابط دوت هنا لصق، وبعد كده نعمل الذهاب. طبعا انت لما تضغط على الرابط لاسفل الفيديو هيحولك لصفحه التحميل على طول. هيفتح لنا الصفحه ديت الواجهه ديت. بعد كده هنيجي ننزل تحت كده هنلاقي هنا مربعين، مربع كده ومربع هنا. كل اللي علينا نعمله عشان نحمل حزمة المؤثرات الصوتية اللي انت ممكن تستخدمها للمونتاج او اي فيديو انت عاوز تحطها عليه. مؤثرات جميلة جدا، هي مدفوعة بس الموقع دي بيقدمها مجانا. كل اللي عليك هتيجي تقف هنا كده على المربع وتيجي تضغط على كلمة داونلود. يعني اول ما تيجي تقف كده على المربع هيظهر لك كلمة داونلود، هتضغط عليها هيبدأ معاك يحمل الحزمة مباشرة. هتلاقي هنا بردك جنبيها مربع تاني كده حزمة تانية فيها بردك أصوات إضافية. يعني الحزمة دي فيها 200 صوت مؤثرات يعني صوتية، والحزمة ديت هتلاقي بردك فيها مؤثرات صوتية كتيرة. كل اللي عليك هتقف عليها كده وتضغط على داونلود، او الرابط اللي هحطه اسفل الفيديو ممكن يحولك على اي موقع سواء ميجا او ميديا فاير او اي موقع هتحمل منه الحزمه مباشره. ممكن احطهم كلهم في ملف واحد. بعد ما تحمل الحزمه المؤثرات الصوتيه ديت هنيجي نفتح كده الملفات، هينزلوا معاك بالشكل ده او ممكن في ملف واحد. لو نزلوا معاك بالشكل ده هتيجي تفك عليهم الضغط، او لو ملف واحد تفك عن الملف دوت الضغط. تضغط كده ضغطتين على الملف وتفك عليه الضغط، تضغط على اكستراكت تو. وبعد ما تضغط على اكستراكت تو هتضغط على اوكي، هيفك معاك الضغط مباشرة. بس عشان انا فكك الضغط عليه فمش هفكه تاني. وبرضك كذلك الملف التاني هتقف عليه وتفك عليه الضغط، هيظهر لك برضو كده بعد ما تفك عليه الضغط. نيجي نفتح اي ملف كده بعد ما نفك عليهم الضغط. يعني نيجي نفتح مثلا الملف الاولاني ده ونفتحه كده، هنلاقي هنا اصوات كتيرة منهم الجرس واصوات الكتب، وهنا كلوك الساعة وكوين عملات والداتا البيانات وايكونز وكيبورد واصوات كتيرة. نيجي مثلا نجرب اي صوت من دول كده، وليكن مثلا ندخل مثلا على صوت الجرس اللي هو بيلز. بعد كده نيجي نفتح اي صوت منهم كده ونجرب نشوفه ظهر معانا ايه. وبرضك لما تيجي تفتح اي مؤثر صوتي من اللي انت بتفتحهم سواء الجرس او اي مؤثر تاني هتلاقي معاه اتنين، يعني صوتين. الصوت الاولاني مختلف عن الصوت التاني، والاتنين نفس الصوت اللي هو صوت الجرس مثلا او اي صوت تاني. وهتلاقي هنا اصوات كتيرة ديت بس في ملف واحد اللي هو الملف الاولاني. هتيجي هما الملفين هيتلاقوهم في الملف. هتلاقي في الملف التاني برضو اصوات تانية تأثيرات صوتية. تيجي تفتح كده الملف هتلاقي اصوات كتيرة، وهنا برضك اصوات كتيرة. الاصوات دي ممكن تستخدمها على المونتاج او على اي فيديو، وان شاء الله تعجبك لانها دي اصوات مدفوعة مش هتلاقيها في موقع تاني. الموقع دي بيقدمها مجاني. وبكده عرفنا ازاي نحمل حزمة المؤثرات الصوتية وازاي نفك عليهم الضغط وازاي نستخدمهم، وشوفنا المؤثرات الصوتية معانا كمثال على الجرس. وبكده شرح النهاردة خلص. اتمنى يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشاركوا الفيديو لو استفدتوا بيه وعاوزين الناس التانية تستفاد بيه. ما تنسوش تشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات عشان بننزل شروحات كتيرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.